الخير، المهم متجه الحين للموقع. الموقع تقريبا بيستغرق مني نص ساعة إلى 45 دقيقة لغاية ما أوصل الموقع باتجاه الداخلية. شفت الصور وشفت الموقع، لكن أحس يا أخي قريبة بيوت ناس يعني، فما أعرف. مهم هل داخلية، خلكم مترقبين. أول ما تعرفوا الموقع شفتوني يعني خاصة الخاطئ ما أريد أغامر، أعطوني موقع قريب على طول، لأن متشكك شوي بالموقع صراحة، بس خلوني نقرب. حياكم الله يا جماعة الخير. أنا المهم وصلت الموقع هذا قالي غامرت فيه. الموقع هذا قالي غامرته، وأنا من شفت الصور شكيت إنه هو الموقع، وفعلا طلع الموقع نفسه. بس طبعا الأشخاص اللي يطرشوا لي مختلفين. من يتذكر هالموقع، كنت فاتح لايف في صوت كيف. ظهر صوت من هني قبل لما. المهم الموقع هذا عيبه انه قريب حي سكني ومزارع، ما في شي حيوان ينزل تشوفونه. فهذا هو عيب الموقع هذا، يعني الموقع تجي الناس بس يمكن العصرية، أنا بالليل ما في أحد. بس عيبه مثل ما قلت لكم إنه قريب حي سكني. يا أخي كيف كانت الناس عايشة، البيت ملاصق بالجبل وعلى طول هيك ملوبة. بسم الله، في خفافيش. تعرفوا وش الخوف؟ انك تطلع كذي وتشوف الحين حدي طالع عليك ولا شيبة. باتمان.
السلام عليكم. في شبن عنكبوت وهي ماسك. هذا هو العنكبوت. بعد الخيط. والله أهم شي ما هدمت بيته. معليش، مغامرتي هالويكند شكلها صغيرة وبسيطة وما فيها شي، مجرد أصوات رمي بس. هذا هو الموقع لليوم، موقع صغير قالي قبل غامرته ما على بالي نفسه. يلا نمشي مغامرة. ما شاء الله، أحلى شي الداخلية، أحلى فلاق.